حلقتنا النهارده عن تخليل الفلفل الحراق. هنعمله كده زي ما قال الكتاب عشان يعيش معاكي من السنة للسنة، ولو عدى عليه السنة ما ينهريش معاكي. هقولك على الخطوات ويمشي عليها بالمظبوط. أول حاجة معايا كمية من الفلفل الحامي الحراق، بيبقى موجود بقى في قلب السوق كده، أول ما تلاقيه رخيص تجيبي منه بقى الكمية اللي هتخلليها. أول حاجة ببتدي إن أنا أديه غسلة كويسة تحت الحنفية وبحطه على مصفى لحد ما يتصفى. العنقودة بتاعته أو الكاسة بتاعته دي ببتدي إن أنا أقطع منها كده جزء بحيث إن هي ما تكونش طويلة معايا. أهم حاجة إن أنا مش هاعمل فيها أي فتحات وأرمي الفلفل، عشان عايزاه يعيش معايا على مدى سنة أو أكتر كمان. بعد ما نعمل الكمية وجهزتها كده معايا، هبتدي إن أنا أجيب برطمان التخليل وبيكون ناشف كده معاكي. هبتدي أحط فيه الفلفل، وبين كل حطة والتانية أديه كده خبطة عشان أحاول إن أنا أخرج الهواء منه. بعد ما حطينا بقى الكمية كلها، أنا حطيت كده في برطمانين زي ما انتم شايفين بالطريقة دي. هبتدي أعمل المحلول الملحي. طيب أنا هاعمل أول برطمان عبارة عن لترين من المَيّة المغلية وسِبتها لمّا تبرد. كل لتر بياخد نُص كوباية من الملح، يعني هنا اللترين بياخدوا كوباية كاملة من الملح. يبقى أنا هاجيب هنا دي كده اللترين المَيّة أهُم، مَيّة مغلية أو مَيّة من الفلتر، حطيت عليهم كوباية الملح، واحط عليهم نُص معلقة من السكر، واحط هنا معلقة من هريسة الشطة الباردة أو الفلفل الأحمر، وتكوني كده ضرباه كده في الكبة يكون ناعم معاكِ، وابتدي إن أنا أحط وأقلب المكونات كلها كده مع بعض. هابتدي إن أنا أحطه على في البرطمان بتاع التخليل. لو احتاج معاكِ تاني محلول ملحي بتعملي كمان كمية وبتبتدي إن أنتِ تضيفيها. هنا الكمية على حسب ما هياخد معاكِ البرطمان. هاقفله بقى كده كويس واحكم غلقه عشان ما يخشلهوش هوا. هابتدي أجيب البرطمان التاني وهاعمل نفس الطريقة، حطيت هنا لترين من المَيّة المغلية أو المَيّة المفلترة، وحطيت عليهم كوباية من الملح، وحطيت عليهم هريسة الشطة والسكر، وقلبتهم تقليبة كويسة وحطيتهم. هنا بقى جبت غطا صغير ضغطت على الفلفل وطلعت المَيّة فوق بحيث إن هو يضغط لي على الفلفل من تحت، عشان إحنا عارفين إن الفلفل كده خفيف وبيخرج فوق مستوى المحلول. غطيته وحطيته فيه على المطبخ، سيبيه كده في مكان هاوي. أنا سِبته هنا لمدة شهر، بعد شهر بالضبط ابتدى إن هو بقى اللون كده اصفر معايا كده لون الفلفل. بابتدي كده أفتحه وأشوف، طبعًا الريحة بتاعته بقى بتطلع بتاعة الفلفل جميلة وخطيرة جدًا. بتاخدي قرن، لو لقيتيه إن هو استوى معاكِ كان بها بتطلّعي بقى وتاكلي منه، لقيتيه عاوز شوية بتقدري إن أنتِ تسيبيه، بس هنا كده بعد مرور شهر هو استوى معايا، دي كانت النتيجة. أتمنى يكون الفيديو عجبكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.